ما ضربتش كاع بريكولات ب inDrive. كنت باغي نخدم، الساعة قالت لي خاصك تنوض لها مع 7 الصباح. ها هي lunch box، تمشي نصوروا لها شي فيديو. تبارك الله qualité زوين. دابا inDrive اش كيبغي تنوض ليه مع ديك 7 الصباح، تشدها الوحده، كتكون طلعتي ديك 150 درهم ديالك بخير. تندير لكم شي فيديو مفصل بوحدو، فيديو مفصل بوحدو على هاد ال inDrive بوحدو. ودابا كيبان لك هاد الفرص كاملين كاينين في كازا وما تستغلهمش. قطب المالي، شو هادشي كامل قداش ال salaire ديال الدراري اللي خدامين هنا؟ تبارك الله من 6000 درهم للفوق، وما نستغلوش حنا هاد الفرصه. تصوروا فيديو، غتحس راسك حمار الا ما استغليتيش الفرصه. تنجيو ندفعوا لهاد centre d'appel، نجربوا حتى حنا حظ. l'anglais كاينه، خاصها اللي استغلها. صورت اللقطة الاولى ديال الاشهار هنا دا اريامون. ها هو المسرول جايبو معايا يعاون. شحال عمري بينتك في شي فيديو، دبر عليه. شهر دابا كملتها، بقى المونتاج وال ads. على الله تطلع مزيان، على الله تكون اش كيقولوا هذاك conversion، ما كنعرفش ننطق الكلمة مزيان. المهم هذيك تحول لك المبيعات على conversion. ما بغيوش نتصوروا عليكم، نتواضعوا على الله.